نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. موضوعنا اليوم أسماء الإشارة للعاقل المذكر، يعني الأسماء الإشارة التي تستعمل للعاقل المذكر، يعني الكلمات التي نشير بها إلى العاقل وكذلك إلى المذكر خاصة. المعلم والطلاب. قال المعلم: درسنا اليوم أسماء الإشارة للعاقل، يعني اليوم سندرس درسنا اليوم اسماء الاشارة للعاقل. آج ہمارا جو درس ہے وہ اسماء اشارہ جو عاقل کے لیے استعمال ہوتے ہیں ان کے حوالے سے ہیں. الطلاب. موضوع مهم یا معلم، یعنی هذا موضوع مهم، یعنی من اهم موضوعات الكتاب، یعنی في هذا الكتاب موضوعات، يعني موضوع، يعني وهذا الموضوع يعني مهم جدا. وكذلك أين الطالب الجديد؟ الأستاذ يسأل أين الطالب الجديد؟ هذا هو يا معلم، يعني إذا كان واحد مذكر قريب فستشير بهذا، يعني هذا هو يا معلم. هناك طالب يعني طالب واحد، إذا تريد أن تشير إليه فستستعمل بهذا، يعني هذا. هل حضر الطلاب الغائبون؟ يعني الطلاب الذين غابوا، الغائبون، هل حضروا أم لا؟ حضر يحضر، کیا غائب طلبہ حاضر ہو گئے؟ نعم هؤلاء قائمون یا معلم، يعني هؤلاء یہ سب، يعني هناك يعني طلاب كثير، يعني إن كنت تريد أن تشير إليهم فستشير بهؤلاء، یعنی بہت سارے مذکر قریب، یعنی مذکر اور وہ بھی عاقل جب قریب ہوں تو ان کی طرف ہم اشارہ کرتے ہیں ہؤلاء کے ذریعے سے. ہؤلاء قائمون، یہ کھڑے ہیں. من ذلك الذي يلعب في الساحة؟ الساحة يعني ماذا يقال في الأردية؟ يعني صحن، وہ جو صحن میں کھیل رہا ہے وہ کون ہے؟ ذلك أحد طلاب الصف الأول. هناك يعني الطالب الذي واحد ولكنه بعيد فستشير إليه بذلك، ذلك أحد الطلاب الصف الأول، ذلك أحد طلاب الصف الأول، صف اول کے طالب علموں سے کوئی ایک ہیں. ومن أولئك الذين معه، اور وہ جو سب ہیں اس کے ساتھ وہ کون ہیں؟ بہت سارے دور ہوں تو ان کی طرف اشارہ اولئک کے ذریعے سے کریں گے، بہت سارے قریب ہوں تو ان کی طرف اشارہ ہؤلاء کے ذریعے سے کریں گے. وہ ہؤلاء چاہے مذکر ہو یا مؤنث دونوں کے لیے استعمال ہوگا، اور اولئک بھی چاہے مذکر ہو چاہے مؤنث سب کے لیے استعمال ہوگا جب عاقل ہوں تو. احسبهم طلابا جدد، يعني انا اظن انهم طلاب جدد. استوعبنا في هذه المحادثة اسماء الاشارة للعاقل المذكر. استوعبنا يعني احطنا في هذه المحادثة، يعني في هذه الكلام، في هذا الكلام وفي هذا الحوار اسماء الاشارة للعاقل المذكر. المراقب يقول اجل، اجل بمعنى نعم يا معلم. وبقيت اسماء الاشارة للعاقل المؤنث. المعلم ندرسها لاحقا في الدرس المقبل، يعني ندرسها لاحقا بمعنى فيما بعد، ندرسها فيما بعد في الدرس المقبل، يعني في الدرس الآتي إن شاء الله تعالى. وهذا حوار للعاقل المؤنث. مثلا تعالوا نخرج في باحة المدرسة. باحة بمعنى الساحة، يعني تعالوا ندرس، يعني نخرج في باحة المدرسة. لماذا يا معلم؟ هل حدث شيء؟ کیوں؟ کیا وہاں کوئی چیز پہ یعنی کوئی حادثہ پیش ہے؟ هل حدث شيء؟ أردنا أن نقوم بجولة ميدانية. أن نقوم بجولة ميدانية، يعني جال يجول جولا بمعنى الطافة، حينما الإنسان يطوف ولم يستقر في مكان واحد لا يستقر يقال جولة، لأن الإنسان حينما يطوف يعني ويذهب ويتنزه وهو يتجول، گھومنا ہے.
ہم ایک میدان میں ایک بار راؤنڈ لگاتے ہیں. وما الغایۃ من هذه الجولة، یعنی ما الغایۃ من هذه الجولة، ماذا تريد؟ مقصد، وما المقصد من هذه الجولة؟ لنطبق أسماء الإشارة للعاقل المؤنث. يعني الآن تعلمنا أسماء الإشارة للعاقل المؤنث ونريد أن نطبق، يعني أن نستعملها في الكلام. فكرة ذكية، يعني فكرة طيبة. أخبرني يا هاني من هذه؟ یہ کون ہے؟ هذه شغالة المدرسة. شغالة یعنی خادمة المدرسة. ومن هؤلاء البنات؟ یا سعد. البنات دیکھیں بہت سارے مؤنث سے قریب ہیں تو اشارہ کرے گا اس کے ذریعے سے هؤلاء کے ذریعے سے. ومن هؤلاء البنات؟ هؤلاء بنات المدرسين، یعنی الذين يدرسون في المدرسة وهؤلاء بناتهم. من منكم رأى طفلة المدير؟ مدیر کی بچی کو کس نے دیکھا تم میں سے؟ من منکم رأى طفلة المدیر. تلك هي طفلته، وہ ہے، یعنی هناك بعید، یعنی وهي واحدة فتشير إليها بتلك. أين هي؟ لا أراها. أين هي؟ أنا لا أراها، يعني لا أستطيع أن أراها، میں اس کو نہیں دیکھ رہا. تلك هي تلعب مع أولئك البنات، ان بچیوں کے ساتھ کھیل رہی ہے. المعلم اشکرک رأیتها الآن، شکریہ میں نے اب اس کو دیکھ لیا. تمارین، یعنی في هذا الدرس أيضا تمارين كثيرة عليك أن تحل بهذه التمارين وستطبق أسماء الإشارة التي تعلمتها اليوم، يعني للعاقل ولغير العاقل والمؤنث والمذكر وللمذكر وللمؤنث. جميع هذه الأسماء عليك أن تحفظها وتطبقها في كلامكم إن شاء الله.